جبنا لكم موتوسيكل بخصوص اللي انا مهبط ماديا، فجبت لكم موتوسيكل سعره حلو وظريف. موتوسيكل اقتصادي بالمناسبه، ده موديل 22 110 سي سي، موتوسيكل صغير كده اوتوماتيك، هو مش بنزين، مش نقلات، اوتوماتيك 110 سي سي. السرعه القصوى بتاعته على حسب الوزن يعني من 85 ل 90 اقصى سرعه ليه. هو كالبراتير، عندك الشفاط هنا اهو، ودي عندك هاند بريك. موتوسيكل اقتصادي، موتوسيكل حلو صغير كده. عندك هنا كمان مساحه تخزين، التانك بتاعنا هنا عندك، هقول لك 7 لتر 8 لتر، يعني 8 لتر لحاجات بسيطه. وعندك هنا برضه مساحه تخزين حلوه، تقدر تحط حاجتك هنا ودنيتك. موتوسيكل صغير كده، وزنه حلو مش تقيل، هيجيب معاك لحد 80 90 كيلو على حسب وزنك. موتوسيكل اقتصادي مش وحش. نسمع صوته. ماشي. عشان اشغل الموتوسيكل بدوس فرامل وادوس معاه، ولازم ابقى رافع الدبوس عشان ايه الموتوسيكل يدور معايا. والله اوتوماتيك حلو والله. قول له شديد، خد بالك طلعته حلوه. السكرينه دي، طب السكرينه دي بتعمل ايه طيب؟ الهواء بس والله جامد يا عم. يعني ما هو شغل حلو برضه، مش غالي يعني راكب هوندا حجم صغير هتجيب معايا 90. معلش راكب ياباني برضه بكام؟ سعرها حلو. عددها ماشيه 5600 كيلو. لا جميل والله، حلو والله. تعال بص كده اوريك مؤشر البنزين. ده مؤشر عندك هنا، بيديك مؤشر البنزين. في موتوسيكلات 1300 سي سي ما فيهاش الحته دي. عندك الاشارات بتديك هنا، العالي يديك العالي بتاعه، العادي هالوجين ماشي. بص على العداد بتاع الانالوج 5678 كيلو، فاهم؟ اقصى سرعه هنا كاتب لك 60 ميل يعني 100 كيلو. ده ايه الاضاءه بتاعته، ده الهاند بريك 60 ميل يعني 96 كيلو. يمشيك وربنا حلو يا عم، فرامله حلوه في الرايق منه يعني. موديل عالي، موديل 22 بيرفع. لا موتوسيكل حلو، معروض في معرض سعداوي. استناكم تشرفونا وتنورونا في اي وقت. السلام عليكم. Dare to dominate.